السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي وإخواني، معكم مستشار أحمد عبد ماهر، المحامي النقد والباحث الإسلامي، في بث جديد حول محاكمات الأربعة. فلقد حكمت في حياتي أمام المحاكم 4 مرات، وفي تلك المرات الأربع برأني الله ولم يبرئني أحد. برأني الله من فوق 7 سماوات، وكنت خلالها أدعو وأقول: يا رب يا رب يا رب، فقط لا غير. لم أقل إلا هذا أبدا. لم أقل يا رب نجيني من المحاكمة، يا رب أنا مظلوم، يا رب. ما قلتش أي حاجة، قلت يا رب يا رب. وكنت متمثلا في هذا بسيدنا إبراهيم عليه السلام، حينما ألقي به في النار، أو قبل أن يلقى به في النار، فجاءه جبريل فقال له: ألك حاجة؟ قال: أما إليك فلا. فقال: ألك حاجة من الله؟ قال: علمه بحالي يغنيه عن سؤالي. فكنت دائما متعلق بهذا، أن علمه بحالي يغنيه عن سؤالي، ولذلك كنت أقول: يا رب لا أزيد عليها، يا رب لا أزيد عليها. أحبائي وإخواني، أود أن أقول لكم أن هناك شيء آخر، هو أن كل أعمالي أعملها لله. لا أنتظر لا إعجاب من أحد، ولا تعليق يمدحني من أحد، ولا أي شيء. ولذلك إيه الدليل برضو على كده؟ الدليل على كده أن عمري ما فتحت فيديو وقلت نستنى شوية عبال الناس ما تيجي، ولا قلت انه الصوت كده كويس، ولا حاجة من دي خالص. انا بفتح الفيديو واتكلم وخلاص، لانه كلامي لله، وان كان ليكوا موجه ليكوا، لكنه اصلا انا اتوجه به الى الله. لذلك انا لم اخذ اجرة عن 650 حلقة تلفزيون عملتها، ولم اخذ اجرة عن حوالي 1200 أو 1400، مش متذكر طبعا، مقال في الصحف والمجلات، ما عدا 5000 جنيه ضحكوا عليا وادوهم لي في روزا اليوسف، مجلة روزا اليوسف. وعمري ما خدت حق الكتب بتاعتي. أنا ليا 13 كتاب منشورين من أي مكتبة ولا من أي جورنال، لأنه توزيع كتبي كان عن طريق الأخبار، جورنال الأخبار أو الأهرام أو دار المعارف. لا خدت لا من ده ولا من ده ولا من ده، وعملت نفسي ناسي، وهم برضو نسيوا، بس هم نسيوا سرقة وأنا ناسي بإرادتي، لأني مش عايز حاجة من الناس، ولا أريد حاجة من هذه الحياة خالص بتاتا إطلاقا. والهداية من الله، والنجاة من الله، والدنيا كل ما يقع فيها فبإرادة الله، وكل ما يحدث في الآخرة فبإذنه سبحانه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. شكرا يا إخوة، شكرا جزيلا.